طيب ركز معايا، تعالى نشوف كبسول 3 ده اهي، وشايف الكومه دي يا مصطفى؟ حد مش شايفها؟ الكومه ده هي عاده لما تشوفها انا بختار كلمه ان. طب اديني اكزامبل، لما اجي اقول لك احمد بعد كده هعمل كومه كده اهو واكتب محمد، وبعد كده يا مستر هروح فاتح اقواس واقول لك علي، واقول لك هنا اهو كلمه بط. تفتكر ان بط دي صح بذمتك؟ صح؟ لا لا، هتبقى ايه؟ اند. تمام. طيب امتى نستخدم اند يا مستر؟ قال لك لو اللي بعد الاقواس كلمه واحده، يبقى لو بعد الاقواس كلمه واحده عاده بختار ايه؟ بختار ان. مش فاهمه يا اروى؟ يعني انا لما اجي اقول لك كده ان مام went to the super market but مثلا راحت فين؟ البارك. يلا يا دكتور ارو هتتعمل ازاي؟ برافو عليكي. يبقى هنا هو ده بعد الاقواس كلمه واحده يا مصطفى باخد مين؟ اند. اه يبقى النهارده انت بتشرح اند في مقابل مين؟ بط. بط. طب سؤال بقى، هي اند دي معناها ايه؟ و. و. اما البط معناها ايه؟ ولكن. اه طب حد يفكرني كده، هي بط دي بتيجي مع جملتين زي بعض ولا عكس بعض؟ عكس بعض. يبقى تاتي مع او بين جملتين يا محمد عكس بعض. تعال نشوف مصطفى هيقول لنا ايه في الموضوع ده. لما اجي اقول لك اني اروى درينكس تي، وبعد كده هنا اهو اقول لك انت شي دازنت درينك ميلك، ايه ده؟ يبقى يا مستر هي هنا اهو بتشرب وهنا هما بتشربش، يبقى هتاخد ايه؟ يبقى اروى بتشرب شاي ولكن ما بتشربش ايه؟ ميلك. حد قاعد مش فاهم؟ اعيد كمان. ها طب تعالى ناخد واحده كمان ونشوف سؤال سرعه مين اللي هيحلها. اهي بص دي بيقول لك فيش تشيكن بينز، هناخد ايه؟ بط ولا اند ولا سو ولا بيكوز؟ اند. حد قاعد مش فاهم؟ اعيد كمان. ايوه علشان في هنا هو ايه؟ فيش كوما، يبقى فيش وتشيكن اند بينز. حد قاعد مش فاهم يا شباب؟ لا. اعيد كمان يا شباب؟ اكيد. طيب تعالى ناخد حاجه جديده.